يا سلام، باش عرفوك تعرفوك. 70 متتبع على الانستغرام. هاد الساعة اللي غادي يدوز هي اكثر ساعة في حياته. مالكم الدراري، مالكم؟ خويا قال لي السلام، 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 باش عرفوك تعرفوك. اه عزيز، سلم علينا. الله العلي العظيم، الله. الله غفور رحيم. اخي في الله، اخي في الله، الله اكبر. علاش قلتي ليه السلام؟ ما تقوليش السلام. خدموا القضية ديال الكبور، قال لك ما تجبدلوش امو. لا، ما كيبغيكش تجبد امو، كيبغيك تجبدها معاه. ولكن ربوني في الاخر قال لك مر الفطور صافي. اخي في الله. على الصحة، شكي عليه امو. دار واحد دقيقة ندوي معاك. اهم حاجة الماتش يدوز نقي، وقال الصحة، شكي عليه امو. ماتش بعنوان قليل الصحة تبكي عليه امو. والله الا vrai كاين شي tournois صاحبي راه العفو، المهم كيكون قطع البلي، المهم ما كيكونش كامي وكيكون صايم، كيجي يلعب كيتعصب كيبدا يتضارب. اودي الله يعفو عليكم. كورة راه ماشي هي مدابز، لعبوا كورة مفاهمين، نضحكوا، نشطو، عرقوا، كل واحد يغيرها بحالو. خسرتي تقبلها، ربحتي الله يسهل عليك. داك المغربي فاش كيجيه الملل او دير هادشي راه غير شي شوية من بزاف، كاين شي حاجة كفاس من هادشي. وسام باكا من مواليد 2005، مزيود في الرباط، عنده 11 77 متتبع على الانستغرام. وهاد الساعة اللي غادي يدوز هي اكثر ساعة في حياته. كريسه في صبعي، والله كريسه في صبعي. ارى لي شي. اسكت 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 اسكت، الله يرضي. اللي داير فيكم التاك. واعر مع ما كلاش واحد خويا. هادي كان مكاوي. لا يا ولدي، دوقوا باش الدراري مغير فيه واخا. ياك هاني يا اخي حسام، ياك. جاني. هاني بيضا. دراغون بول. الفيديو اللي قبل من هذا قلت لكم المغربي فاش كيجي المال، ولكن داكشي غير شو من بزاف، هذا هو بزاف، ولكن هذا هما احسن الاصدقاء. كيعطي شحال خايبة صاحبي تكون مربوط، كتشوفهم كياكلوا انت كتشوف فيهم. دابا انا كنهضر في الماكلة وانا صايم، وناري يا صاحبي. شفت غير الفيديو انا جاني الجوع، انا من التليفون عساك بنادم حداك مربوط وكيشوف الماكلة، بنادم كيضرب في الدجاج، بنادم كيضرب في ال dessert، ولكن مرة مرة كيلوحوا له واحد القيمة. الله يسمح لكم، والله الا ساعة في الجحيم. المهم اخوتي، من بعد ما كان واحد خونا كيشبه المودريتش كيقولوا له كايت مودريتش، بان خونا كيشبه دوناروما، دابا بيلينغهام، دابا واحد خونا ورحيمي اللي كيشبه له، ماشي هو اللي كيشبه الرحيم. رحيمي inspiré من هاد خونا، حتى اللي كيشبه الرحيمي اكثر من الرحيمي براسو. سمعتي الوالد، تقول لي سمعتي الوالد. الوالد فين؟ طلع عندي، طلع، طلع عندي الوالد، طلع عندي. اليوم غتشوف الاخر اليوم. انت مالك يا صاحبي اليوم؟ الوالد انا معصب، انا معصب، انا معصب. واش انا ولد سعيد تقول لي سمعتها؟ انا ولد سعيد تقول لي سمعتها؟ انا تقول لي سمعتها؟ انا تقول لي سمعتها الوالد؟ انا نعيط لها درك، نعيط لها درك، نعيط لها. واش انا تقول لي سمعتها الوالد؟ ها اليوم نطندر عليها، غتشوف الاخر اليوم. والله ما نعقل عليها، بالله العظيم غنمشي لما الدار غنشرب ما شعر. تقول لي سمعتي الوالد؟ تلعب الشيطان شو راه مرمدو المال. او بلاتي. اش هاد الحالة؟ دابا الوالد، دابا صافي، انا طالع لي الدم، ما تهضرش معايا. ماشي. الو. الو. ماذا، ما تخافوش؟ لا لا حبيبه، ساعة الغضب وصونيت. عض. شاد الحمار هذه. لا الوالد، ساعة الغضب، الوالد ما كاين والو. لا الوالد، والله ما كاين شي حاجه، راه مع ندير مع الله يرحم لك الوالد. ودابا حنيني باك اللي غيترمضن عليك، والله حتى غيترمضن عليك. راه ضربو بداك الصل ديال الحديد، والله الا قاصح، حكمو في رجليه واقيلا السمطه، خلاص راه يعطيه غيترمضن عليه. شنو جبت لك؟ شحال باقي خاص؟ شحال تما؟ شحال باقي خاص؟ بلاتي، شحال؟ 70، 100، 170، 180. شحال باقي؟ شحال جمعتي لي في كلشي دابا؟ جمعتي لي 400، 500، 580، نقول 600 درهم. شحال باقي لك؟ تكمل لي 1000 درهم اليوم الا قديتي تكمل لي 1000 درهم، مزيان الصراحه. شحال تقدر تجيب لي؟ نقدر نجيب لك 50 ولا 20. سير دبر في 100 درهم، سير صافي، زيد 100 درهم، زيد 100 درهم، صافي جيب 100 درهم. هما كيعيطوا لك، شوف شوف، غالي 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 غالي، اش نقول لك، اش نقول؟ عمي هشام، هشام ورضوان 50 50، يلا سير. وانا ان شاء الله فاش غيكون عندي ولد اختي، سير جيب لي معاك واحد 100 درهم في العيد، 100، جيب لي 500 اصاحبي، جيب لي 500، شي 100 درهم. يمكن هذا اخر فيديو كنا غندوزو، نشوفكم في فيديو جديد كما العاده. ما تنساوش like، abonner، وفعلوا الجرس باش يطلع لكم ديما الجديد. خلونا في التعليقات شي حاجه، المهم تعاونوا معنا وتهلاو.